مساء النور والسرور، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة يا رب. وكنتمنى هاد la vidéo يلقاكم في احسن الاحوال. عواشركم مبروكه، الله يدخلها عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وبشفاء المرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين كافة اجمعين. المهم البنات، غادي نشارك معكم اليوم la vidéo جديد ونهار جديد. البنات، غادي نشارك معكم فطورنا ديال اليوم. المهم البنات، كل حاجة غادي نصور منها مقطع قصير. المهم المشاركة وصافي. المهم هذا رمضان راه العيال البنات كيدرسوا مع رمضان، صراحة فيه الشقة بزاف وهذا مكان مهم. وإلا كانت العائلة كبيرة صراحة كتكون شوية صعيبة، صعيبة بزاف. والمهم وكنتمنى هاد la vidéo ينال اعجابكم يا رب. المهم غادي نخليكم مع كل شيء الاطباق اللي وجدت. المهم البنات، هنايا عندي كوزاميه، هنا اللي شحرت la dinde شاورما، شحرته مزيان مع بصيله والعطريه، وقليت الفريت البنات، ودرت la sauce هو التحتاني والفريت. مهم الدجاج، المهم راه كلشي باين لكم البنات. وغادي ندير الفرماج مربع وعاد الفرماج الاحمر وموتزاريلا في الاخير، وغادي نخليهم حتى النهاية وغادي ندخلهم الفران ان شاء الله. وعندي بيتزات صغار حتى همايا اللي درتهم بالطون، وعندي بسطيلات صغار ديال كروفيت والشعريه الصينية. وعندنا الطبق الرئيسي البنات، الكفتة والصوصيط، كفته ديال اللحم البقري والصوصيط هو ديال اللحم. وهذا مكان. ومهم هنا البسطيلات البنات درتهم على شكل ورده، كيجيو زوينين صراحة. والمهم البنات، وغادي نرافقوا هادشي بشلاضه. عندي شلاضه ديال الروز والبطاطا و maïs وخيزو وجلبانه، وغادي تكون شلاضه اخرى ديال الروز وال maïs والطون. صافي ثلاثة المكونات، وغادي نخلطهم بالمايونيز وشوية من زيت الزيتون. وغادي نديرو التحلية البنات. عندي التحلية ديال البيض والحليب ديال الفران، وعندي التحلية عادية ديال ال flan. والمهم هنا كنجمعهم البنات وكنلويهم، راه كيبان لكم الشكل كيفاش كيجيو ساهلين وماهلين. ودغيا كيوجدوا، ما كياخذوش الوقت كثير. والمهم ما تديوش عليا البنات، راه رمضان هذا وعرفتو راه كيكون الضغط بزاف بزاف والله العظيم. وشحال من حاجة واخا هكاك ما شاركتهاش. وعندي كيكة حتى هي ديال الشكلاط، نسيت ما ذكرتهاش لكم، اللي هي تجي زوينة حتى هي. وزينتها بدانيت شوكولا، عندي جوج دانيت خويتهم عليها من الفوق. وهنا الكفتة اللي مهم درنا شوية الربيع والعطريه، وطحنت واحد جوج بصلات، حيت عندي 2 كيلو ديال الكفتة، جوج بصلات طحنتهم مزيان في ال hachoir وضفتهم للكفته. وصافي هنايا راني قرصت الكفتة وغادي نستفها ونخليها حتى يقرب الاذان ان شاء الله، عاد نبداو نطيبو. غادي نحطوها حدانا نبقاو نطيبو. وهذا مكان. وغادي نرافقو بالبصله ومطيشه حتى هي مشوية. وهنايا راه عندي الروز والبنات وال maïs والطون، الشلاضه بوحدها اللي ما كيبغيوش البطاطا وخيزو جلبانه. وهنا العصير البنات، عندي عصير ديال l'avocat وال banane وال fraise والليمون، كل واحد اش كيبغي. وهنا صافي كنوجد وكنحط اللي حيدتها عليا كنوجدها ونحطها. وهنا صافي التحلية حتى هي بردات. وهنايا ديال البيض البنات، هذه هي التحلية ديال البيض في الفران اللي كتجي زوينة حتى هي صراحة. البيض والحليب كيجي عاقد وزوين صراحة. راه داك العام شاركتها معكم شحال من مرات، المهم طريقه واضحة، ومرة اخرى نشاركها معكم ان شاء الله يا رب. وصافي هنا البنات صافي بدينا كنوجدو، بدينا كنطيبو. والمهم غادي نخليكم حتى النهاية، وكنتمنى هاد la vidéo ينال اعجابكم يا رب. وما تنسونيش من like partage البنات فضلا وليس امرا. وبالصحه فطوركم ومع السلامة، فيديو قادم ان شاء الله.